السلام عليكم، تحية طيبة لكم أحبابي دائما، وأشكركم على التواصل وعلى الوفاء دائما. أحسن فكرة لرسم الجبال بطريقة احترافية وبألوان الأكريليك. كنخطط منظر الجبال في البداية، وكناخد المساحة الكبيرة في اللوحة مقاس 60 سنتيمتر على 45 سنتيمتر. نحاول ندير خط لتحت ديال البحيرة، غيكون قارب وغتكون أشجار وبيت لتحت. لاحظوا عملية تخطيط سهلة بقلم الفحم كما ترون. منظر سهل ما كيحتاج مني أبعاد كثيرة. نبدأ في التلوين، نجيب اللون الأزرق بفرشاة الأنجولو والمساحة ديال السماء نلونها، وغنحاول دائما ندرج اللون نحو الجبال مباشرة الفوق. كندير لون قوي، ولتحت مني كنقرب الجبال كنبدا نخفف في اللون باش يبان تدرج لوني وتبان حتى الإضاءة في المنظر ديال السماء خارجة. لاحظوا درجة اللون. فرشاة الأنجولو كنستعملها في المساحات الضيقة كما أقول، والمساحات الصغيرة. عندي كانفاس، لوحة كانفاس، لذلك استعمل فرشاة الأنجولو لأنها سهلة ودقيقة في تحديد اللون مباشرة مع الخطوط ديال الأبعاد كيف ما كتشوفوا. ونبدا جاي من الفوق، اللون كنبدا ندرج فيه على الجهة اليسرى كيف ما غتشوفوا، وكذلك حتى الجهة اليمنى، ولكن بطريقة خفيفة ماشي بحال الجهة اليسرى كيف ما غتشوفوا الآن. التدرج غيكون واضح لأنني غنضيف على هاد الدرجة ديال اللون الأزرق اللون الأبيض، وغادي يبان التدرج وتبان حتى الإضاءة خارجة مباشرة من خط الأفق. خط الأفق هنا بالتحديد هو رأس الجبال. خط الأفق دائما أقول بأنه نقطة التقاء السماء مع المنظر. ولاحظوا هنا الدرجة ديال اللون غيرتها بإضافة اللون الأبيض باش تبان درجة اللون الأزرق خفيفة ويبان التدرج اللي غيعطي واحد الدور في المنظر الطبيعي. ودائما نكرر عملية الطلاء في المساحة اللي فيها الإدماج ما بين اللونين، لأن اللون الفوق درجة والثاني درجة، لذلك خصني دائما ندمج ونكرر العملية ديال الإدماج. الآن نجيب اللون الأبيض ونبدأ الرسم الآن في سحب. ولاحظوا بديت هنا باللون الأبيض والصباغة لا زالت لم تنشف كيف ما كتشوفوا، باش يندمج حتى اللون الأبيض مع درجة اللون الأزرق اللي في طلاء السماء، وبالتالي ما يبقاش يبان اللون ديال السحب أبيض، لأنني ما باغيش اللون يكون أبيض صافي، غادي تدمج مع اللون الأزرق لأن الصباغة دائما باقا ما نشفاتش. الآن غنضيف على نفس الطبقة ديال لون السماء الأزرق مرة أخرى وشيء من البنفسجي والأخضر. لاحظوا درجة اللون قوية، لون قوي. وهنا استعملت ألوان الأكريليك الجاهزة كيف ما كتشوفوا، وغادي نمشي بعملية ديال تغيير اللون في كل مساحة ديال الجبل. في كل مساحة غادي نحاول نلونها، غنضيف طبقة من اللون باش يبان واحد التنوع لوني في الجبل وتبان حتى انعكاسات في لون الظل. نتوما غتشوفوا الآن كيفاش غنبدا نلون ونغير في اللون مرة مرة. فرشاة الأنجولو كما قلت سهلة في التلوين في المساحات الضيقة، ولها دقة في تحديد اللون مع الخطوط ديال الأبعاد مباشرة. لاحظوا هنا في هذه المساحة غيبدا اللون يخفاف لأن هنا غيكون انعكاس ضوئي. لاحظوا كيفاش خففت هنا بإضافة اللون الأبيض، وهذه المساحة تقريبا كلها غادي نخففها. وهنا كيتضح بأن اللون فيه شيء من الأخضر، بنفسجي وأزرق وأخضر،
بطبيعة الحال راني ضفت حتى اللون البني بواحد النسبة قليلة جدا، ولاحظوا اللون كيفاش تغير، كيفاش ولا كيبان خفيف. كذلك نفس الطبقة غنديرها هنا، لأن هاد المساحة كلها منعكس عليها الرفلي ديال الإضاءة في المنظر. ونحاول مرة أخرى نغير تاني اللون نحو الأسفل. ضروري ما نديرش طبقة واحدة، لأن لون الظل غالبا ما كيكون تا هو عنده انعكاسات ضوئية. لاحظوا هنا الدرجة ديال اللون الأزرق قوية، كذلك على الجهة اليمنى وهكذا. المهم دائما طبقات اللون الأزرق تكون عندي في الجبل متغيرة ومتنوعة باش يبقى يبان الجبل عنده اندماج مع الإضاءة في ألوان الظل. وهكذا نكون نهيت المساحة اللي على اليمين. لاحظوا الألوان كيفاش مني كتبدا تنشف كتعطي واحد تنوع وكتعطي انسجام، وكتبان انطلاقا من ألوان الظل اشنو الفكرة اللي غتكون في الجبل. هنا غنفتح اللون على الجهة اليسرى بالنسبة للجبل، لأن كل هذه المساحة اللي على اليسار معرضة للإضاءة بشكل قوي. وغتلاحظوا هذه المسألة مني غنبدا ندير في الإضاءة والتفاصيل والتحديدات ديال الجبل، غتبان الجهة اليسرى معرضة للإضاءة أكثر. تقريبا في الجهة اليسرى غنمشي على نفس الطبقة باستثناء بعض التغييرات الخفيفة كهذه الآن. لاحظوا كيفاش كيتغير اللون بواحد الدرجة خفيفة جدا. كتبقى دائما نسبة اللون راه حاضرة ولكن متغير شيئا ما، لأن كاع الجهة اليسرى طبقة واحدة متغيرة على الطبقة اللي كاينة في الجهة اليمنى. لاحظوا، ولكن فيها واحد النسبة من الجهة اليسرى على الجبل اللي على اليمين. المهم الآن اتضح المعالم ديال الألوان بمجرد ما نشفت الصباغة. الآن غنبدا في التفاصيل. لاحظوا هذا اللون، لون ترابي فيه اللون الأصفر واللون الأحمر واللون البني والأبيض. عطاني الدرجة. غنبدا في التفاصيل الآن ديال الجبل. لاحظوا فرشاة الأنجولو كيفاش كتخدم. حاولوا تركزوا مع عملية تفاصيل والتحديدات في الجبل. بديت من رأس الجبل اللي على اليمين وكنخلي الجهة اليسرى كلها لون ظل، كنمشي للجهة اليمنى ونبدا نحدد في التفاصيل والإضاءة، وكنشد دائما الفرشاة من الرأس ديالها وكنحاول نجيب الضربات من أقصى اليمين إلى أقصى اليسار، فوق تحت، من الفوق لتحت، بجرات الفرشاة وهي مسطحة دائما باش تحدد ليا المعالم ديال التفاصيل. وهاد الضربات الآن راه كنحدد حتى الشكل ديال الجبل. إلا لاحظتوا كندير ضربات متوازية الفوق وضربات متوازية لتحت باش نجيب واحد الخطوط غنحددهم حتى لآخر التفاصيل ديال الجبل. مني غنبدا ندير في اللون الأبيض غادي تشوفوا المعالم ديال الجبل والأبعاد ديالو، التضاريس الكاملة اللي غادا تعطيني الشكل ديال الجبل. غنمشي بنفس اللون على الجهة اليسرى مع التخفيف للون بإضافة الأبيض. لاحظوا دائما الجهة اليسرى كما قلت معرضة للضوء بشكل كبير. وبديت هذه المسألة من لون الظل، لأن كنهيئ الألوان على حسب الظل. مني كتكون الجهة فيها الإضاءة كندير حتى اللون خفيف. لاحظوا التفاصيل ديال فرشاة الأنجولو وكيفاش كنشدها باليد ديالي وكيفاش كنوزع اللون بالطريقة اللي كتلاحظوا الآن. رأس فرشاة الأنجولو كيساعدني بشكل كبير في تحديد الموتيف وتحديد كل التفاصيل ديال الجبال. دائما الجهة اليسرى من كل جبل راه كنخليها مظلمة، كنعتمد على الجهة اليمنى لأن الإضاءة
كما قلت جاية من الجهة اليمنى. وشوفوا الخطوط المتوازية ما بين كل كتلة من اللون في الإضاءة. كندير دائما مجموعة من الألوان متوازية باش نحدد واحد العمق ديال الإضاءة في منطقة في الجبل. الآن غيرت اللون، غندير اللون البني. اللون البني خليط من اللون الأسود والأحمر والأبيض مع إضافة خفيفة للأصفر. درتو لتحت لأن الجهة لتحت فيها شيء من الظلمة، ماشي بحال الجهة الفوق اللي معرضة للإضاءة. وغنوزع اللون هنا لتحت في سفح الجبل بطريقة مغايرة. غنحاول ندير ضربات عشوائية بالفرشاة، وغنسطح الفرشاة لأن التضاريس لتحت والتفاصيل ديال الجبل مغيرة. كاين هنا تراب وكاين حصى وكاين رمال تحت في الجبل. غيرت اللون، درت الرمادي والبني. لاحظوا درجة اللون، لون ترابي رائع كيعطيني الانعكاس ديال الوان التراب تماما. وكنضرب دائما بضربات مسطحة. لاحظوا كيفاش كنمسك الفرشاة باش نعطي الموتيف ديال الأتربة اللي كاينة في الجبل. نحاول دائما ندير خربشات ولكن دائما لتحت. لاحظوا الضربات وكيفاش كنحاول ندير ضربات عشوائية باش نحدد الموتيف وبسرعة كما ترون، لأن عملية الموتيف السرعة هي اللي فيها كتحدد لي الواقعية في الرسم ديالي. دوك الضربات اللي بالسرعة كيعطيوني دي موتيف رائعين كيف ما كتشوفوا. ونخدم على هاد الجهة اللي كاينة في السفح ديال الجبل تحت، ما نطلعش حتى الفوق. دائما نخلي مساحة الفوق ديال الظل على الجهة اليسرى، لأنني كنعطي الإضاءة على الجهة اليمنى فقط. وكنمشي تاني اللون الترابي اللي بديت فيه في الأول وندعمه مرة أخرى باش يبان ويظهر. الآن غنجيب اللون الأبيض والأزرق وندير تولوج دائبة على سفح الجبل الوسط. لاحظوا الطريقة ديال توزيع تولوج الدائبة بفرشاة الأنجولو. لاحظوا اللون هنا مقوي فيه الأبيض، بطبيعة الحال فيه الأزرق ولكن كيبان الأبيض بقوة. ومن بعد غادي ندير اللون الأبيض هو الأخير اللي غيحدد ليا التولوج اللي كتكون دائبة على الجبال. لاحظوا التوزيع ديال التولوج وطريقة جرات فرشاة الأنجولو وكيفاش كنحاول دائما ندير الواقعية في الضربات ديال التولوج. ندير خطوط ونموجها ونحاول نداخل ما بين الخطوط، كذلك بعض الخربشات اللي كتعطيني الشكل ديال تولوج في الجبل. نمشي للمساحة كلها اللي فيها لون الظل فقط، أما المساحة اللي درت فيها الإضاءة غادي نحاول نلمسها بطريقة خفيفة حتى نوزع الآن هاد التولوج على المساحة اللي فيها الظل، وعاد باش نمشي للمساحة اللي فيها الضوء. دائما غنمشي بنفس الطريقة. لاحظوا الآن كيفاش غيرت المسك ديال الفرشاة، لأنني كنضرب بالرأس ديال الفرشاة. والرأس ديال الفرشاة الأنجولو مسنن كيعطيني هاد الخطوط والعروق دقيقة ورقيقة. نبقى نوزعها بكثرة ونحاول نوازن في الضربات ونحدد الموتيف بطريقة عقلانية. لاحظوا فين كنوزع اللون دائما في المساحات اللي فيها لون الظل، وكندخل شيئا ما حتى في المساحة اللي فيها الضوء، ولكن كنعتمد على المساحة اللي فيها لون الظل، لأن هاد التولوج هي اللي غادي تغني ليا شكل الجبل. لاحظوا الضربات دائما كنمشي الخطوط وكنحاول ندعمها ونرابطها باش تبان مشعبة وتبان كذلك التولوج مالئة الجبل، لأن هذه جبال ثلجية. دائما بنفس الطريقة نحدد الضربات ديالي برأس الفرشاة ونلعب. لاحظوا كيفاش كنلعب
بحركات الفرشاة. اليد دائما كتعتمد على جميع الحركات، ماشي حركة واحدة. نحاول ندور الفرشاة ونضربها مسطحة ونضربها بالرأس ديال الفرشاة، وكذلك نقلب الفرشاة وهكذا. لاحظوا هنا غنغير اللون بإضافة البنفسجي والأحمر والأبيض، نضيفهم على اللون الأزرق، وندير واحد المساحة كذلك ديال الثلوج، لأن هاد المساحة الفوق كلها مغطاة بظل ديال السحب، لذلك غيكون اللون مغاير شيئا ما، فيه البنفسجي وفيه الأحمر وفيه الأزرق. لاحظوا الضربات دائما كنحاول الربط ما بين الخطوط ديال الثلوج وندير عروق ونداخل بيناتها. لاحظوا الآن غنجيب فرشاة لسان الطير باش نبدا ندير في خطوط معرقة. لاحظوا العروق اللي غنهي بها الثلوج الدائبة، ولاحظوا كيفاش كنرابط ما بين خطوط الثلوج. كما قلت نشعب الثلوج وتبان كثيرة جدا، حتى في المساحة قلت ديال الضوء كذلك غندير ثلوج. لاحظوا ثلوج دائبة منسابة مع الشعاب والتضاريس ديال الجبل. نحاول نغني المساحة دائما. ولاحظوا الآن هاد اللون كيفاش حاول يترجم لي الألوان ديال الضوء اللي كاينين في الجبل. واحد انسجام كيف ما كتشوفوا رائع، كيعطي لي الجبل نكهة أخرى ولمسة أخرى. الآن اللون الأبيض اللي غادي نحاول ننهي به هاد الجبال وغنفيني به الجبال. لاحظوا باش بديت على الجهة اليمنى في الجبل الأول، وغنبدا ندير في عروق كذلك، ولكن بشكل يعني بحجم كبير، ونبدا نحدد الآن في الجبل. إلا غتلاحظوا الآن غادي اللون الأبيض يحدد لي الشكل ديال الجبل في المنظر، لأن اللون الأبيض كيعطي حتى البعد الثلاثي للجبال كيف ما غتشوفوا الآن. نبدا نحدد في اللون الأبيض ونعطي الزوايا اللي فيها الثلوج بكثرة، ودائما بنفس الفرشاة، فرشاة الأنجولو. وهاد المرة كنحاول دائما ندير ضربات مسطحة برأس الفرشاة، ولكن بالفرشاة وهي مائلة. لاحظوا كيفاش كنمشي للون الأبيض في قمة الجبال. لاحظوا، وكذلك كنبدا نجر في اللون الأبيض. لاحظوا دائما بنفس الضربات وبدقة. الفرشاة دائما نعطيها الراس ديالها باش تعطيني الدقة في التحديد، ودائما ناخذ الاحتياط في هاد الضربات لأنها هي اللي كتنهي المنظر. كندير الفينيسيو الآن للمنظر، لذلك خاص تكون الضربات دقيقة ومحددة باش تنهي لي الشكل وتعطيني المنظر العام ديال الجبل. لاحظوا اللون الأبيض كندير المساحة ديالو في الجبل اللي على أقصى اليسار، كذلك في السفح لتحت، باش تبان الثلوج دائبة وتبان منسجمة مع الكتلة أو المجموعة الجبلية اللي في المنظر. نمشي دائما من الفوق، نبدأ نضرب بضربات على شكل خطوط وعلى شكل بقع كذلك ديال الثلوج دائبة. ما نمشيش بالخطوط فقط، ندير بقع ديال الثلوج مساحات كبيرة، لأن هذه المساحة غنية بالثلوج. لاحظوا كيفاش كنبني الشكل ديال اللون الأبيض في المنظر، ولاحظتوا كيفاش بين اللون الأبيض الثلوج بقوة في الجبال، وعطاني حتى الشكل العام ديال الثلوج اللي كاينين في المنظر. إلا لاحظتوا غادي الآن غنمشي للمساحة الفوق ديال الجبال كلها باش ندير تأطير لرأس الجبال ويبان اللون الأبيض من الفوق ديال الجبال كلها. بالتالي غتعزل مني غندير لها اللون الأبيض من الفوق، غتعزل وتبان في المنظر كأنها جبال حقيقية. لاحظوا نمشي بخطوط
دقيقة جدا باللون الأبيض من الفوق. ثم الآن غنبدا ندير في مراجعة للون الأبيض في المنظر هنا وهناك، ونحدد الشكل. لاحظوا كيفاش تحدد الآن الشكل ديال الجبل أو الجبال كلها بهاد الضربات، لأن اللون الأبيض بطبيعة الحال كيحدد كل شيء. الآن غنمشي للبحيرة، غندير اللون الأزرق والبنفسجي. لاحظوا الشكل أو اللون، طبقة اللون كيف ما كتشوفوا. نحاول نعطي المساحة كلها ديال البحيرة، وكيف ما درت في لون السماء غندير في لون البحيرة. غنحاول نبدل اللون، الانعكاس اللوني كيكون حاضر دائما انطلاقا من لون السماء وكيبدا جاي في المنظر. وهاد العملية كتنعكس حتى على البحيرة وباقي العناصر ديال المنظر، بالتالي غتكون عندنا انعكاسات لونية حتى في البحيرة. لاحظوا كيفاش غنغير اللون الآن. غنضيف اللون الأبيض على الطبقة ديال اللون، وكذلك على الجهة اليمنى. الآن ضفت اللون الأخضر والأزرق مرة أخرى على الجهة اليمنى. كذلك المساحة راه باينة ومحددة باش نلون بالفرشاة ديالي بسهولة. كذلك أنا خففت اللون بإضافة الأصفر على نفس الطبقة ديال اللون والأبيض. لاحظوا الآن كيفاش بان اللون في المنظر، وكيفاش جهزات البحيرة وبان كل العناصر بانت في المنظر. غنبدا الآن في تفاصيل لون ظل الصخور والأشجار اللي كاينين في المنظر. لون بني، هذا لون أحمر وأسود. بطبيعة الحال كثرت الأحمر وخففت الأسود، لأن المنظر مضيء بزاف كيف ما كتشوفوا. نحاول نملأ كل هذه المساحة باللون. كذلك لتحت غادي نغمق الآن اللون على الجهة اليمنى، لأن هذه الجهة معرضة للظل تحت الجبل كيف ما كتشوفوا. غادي نحاول نعطي اللون مساحة ونخلي المساحة الأخرى حتى ندير فيها لون آخر. غندير خطوط عمودية بفرشاة الأنجولو باش نبدا نرسم في أشجار الصنوبر. لاحظوا كيفاش غنبدا نحدد في أشجار الصنوبر الخطوط، ثم ضربات أفقية لفرشاة الأنجولو غتحدد لي أوراق لأشجار الصنوبر، وغيكونوا هادو بمثابة لون ظل، يعني اللون الأول ديال أوراق الأشجار ديال الصنوبر بعملية مسطحة كيف ما كتشوفوا. كنضرب بالفرشاة وهي مسطحة، ونغني هنا اللون في مساحة كل خط عمودي. دائما يكونوا الأوراق مترابطة لأن هذو أشجار رقيقة. الآن غندير اللون الأصفر والأحمر والأبيض كيف ما شفتوا على الأشجار اللي في خلفية البيت. نحاول دائما ندير ألوان تكون شوية مضيئة غير غامقة، لأن هذه المساحة كما قلت مضيئة جدا. اللون الفستقي لاحظوا، ثم اللون البني مع اللون الأخضر. غندير أشجار هنا، نحاول نعطيها واحد العمق بإضافة اللون أسود خفيف، ثم ندير لون رمادي وأزرق هنا في المساحة ديال الصخور والأشجار اللي غتكون هنا، لأن هذه غتكون أحجار وصخور بجنب البحيرة، لذلك خاصها اللون الأول ديالها اللي هو رمادي وأزرق. طبيعة الحال ضفت حتى البنفسجي باش يعطيني اللون منسجم مع الخلفية ديال هاد المساحة ديال الأشجار هنا والصخور. كذلك بالنسبة للجهة اليمنى، ولاحظوا اللون راه من نفس عائلة لون البحيرة إلا لاحظتوا، لأن كما أقول دائما الانعكاسات حاضرة في المنظر الطبيعي، الانعكاسات الضوئية للألوان في المنظر الطبيعي فارضة وجودها. الآن
بنفس الطبقة ديال لون البحيرة غنضيف الأسود، لاحظوا أسود وبنفسجي خفيف، ونبدا ندير في ظل منعكس في المياه ديال الجبال. لاحظوا هاد المنطقة ديال البحيرة كلها معرضة للإضاءة، لذلك غتكون حتى ألوان الظل اللي منعكسة في المياه غتكون خفيفة كذلك. لاحظوا المساحة اللي غندير فيها الظل كلها على الجهة اليمنى واليسرى، غيبقى أو غتبقى البحيرة متنوعة في الظل والضوء، وسط ما معزولاش في لون الظل، يعني الضوء والظل في البحيرة كله حاضر في جميع الزوايا. لاحظوا هنا على الجهة اليمنى درت لون الظل وخليت واحد المساحة في الانعكاس الضوئي ديال أشعة الشمس على البحيرة. لتحت بالنسبة للقارب غندير اللون أسود وبني، درت الأحمر كذلك والأسود باش يبان ظل لتحت ديال القارب ويبان في المياه كأنه ظل منعكس ديال القارب. غنمشي كذلك الجهة اليسرى باش ندير نفس الطبقة ديال اللون، قلت أسود وبنفسجي على الأزرق ديال البحيرة، ولكن ضفت هنا الأخضر والأبيض، أعطاني هاد المساحة أو أعطاني هاد اللون عفوا باش تبان حتى الانعكاسات ديال الظل ديال هاد الأحجار والأشجار اللي كاينين عندنا الجهة اليسرى في المياه. نبدل الآن اللون، غندير لون رمادي وأزرق، ونغير دائما طبقة اللون في المساحة ديال البحيرة. لون أخضر الآن غيبين لي انعكاس الأشجار على المياه، طبيعة الحال ضربات خفيفة فقط، لأن هذا الانعكاس ما غيبانش بقوة، لأن المنطقة أو الجهة ديال البحيرة كلها ضربة فيها أشعة الشمس. ولاحظوا الآن اللون كيفاش غيرته، غنضيف اللون الأبيض والأصفر على نفس الطبقة، يعني تيركواز خفيف، غنبدا نوزعو كذلك غيعطي واحد الانعكاسات ضوئية في البحيرة، ودائما بخطوط زيكزاك، عملية زيكزاك. الآن غنبدا نديرها في البحيرة ككل، ونبدا نوزع اللون في المساحات اللي منعكس عليها الإضاءة، أظن بأنها الوسط أكثر على الجهة اليسرى واليمنى. ثم ندعم اللون مرة أخرى بإضافة الأسود والبنفسجي مرة أخرى والأخضر. ودائما لاحظوا فرشاة الأنجولو كيفاش كنضرب بضربات بالرأس، كندير خطوط زيكزاك، نفس الطريقة كنديرها على البحيرة كلها، نحاول نداخل ما بين الألوان. ثم الآن نجيب اللون البني باش ندير لون القارب، غنلونو باللون البني كامل، من بعد غنبدا نحدد فيه الإضاءة. وهاد العملية دائما كنديرها في رسوماتي. هناك طرق أخرى كيديروها الرسامة تختلف على حسب كل طريقة ديال الرسام، وانا هاد العملية كنديرها سهلة لأحبابي المبتدئين وغير المبتدئين. أحسن طريقة كنشوف في توزيع اللون وتحديد الألوان هي هاد الطريقة، نحدد لون الظل ثم نبدأ نوزع في ألوان الإضاءة بطريقة سهلة وبسيطة. بطبيعة الحال غادي نحدد الأبعاد ديال القارب، ولاحظوا كيفاش محدد القارب في المنظر وكيفاش حاط الأبعاد ديالو بدقة باش يكمل لي حتى جمال التفاصيل ديال المنظر الطبيعي ديالي. ولاحظوا اللون الآن مني كيجهز، غندير اللون الأسود بالسكين باش ندير جذوع في الأشجار غيكونوا في خلفية الإضاءة اللي غتجي بخطوط عمودية ومائلة، نحددهم ثم ندير جذوع أخرى بفرشاة لسان الطير غتحدد لي بطريقة خفيفة لأنهم جذوع بعيدة كيف ما كتشوفوا. ثم نجيب اللون الأخضر الآن،
اللون اخضر مع الاصفر، نضرب من الفوق الوان الاضاءة اللي غتبان كأنها اشجار على خلفية البيت والصخور، ثم نضيف مرة اخرى اللون الاصفر مع الاخضر باش نحدد طبقة اخرى من الاضاءة. ما غاديش نكتر هنا الضربات، نمشي للجهة اليسرى بالسكين ندير اللون الابيض اضاءة لكل جذع بضربات عمودية كيف ما كتشوفوا باش نحدد الجذوع، ثم بنفس اللون اللي درت على الجهة اليمنى نديرو هنا في اشجار الصنوبر بفرشاة الانجولو، ضربات مسطحة ومن الفوق لتحت ومن التحت لفوق باش نحدد اشجار الصنوبر بخفة، اشجار كيف ما كتشوفوا مسننة واقفة. ثم غنجيب اللون البرتقالي والاخضر باش نوزع اشجار برتقالية او عفوا مروج برتقالية فوق الصخور مباشرة متداخلة باش تغني لي هاد المساحة وتبان كذلك بعض الالوان الزاهية اللي في المنظر الطبيعي. حاولت نضيف اللون الابيض على اللون البرتقالي باش ندير تدرج ويبان خفيف كذلك. نمشي للجهة اليمنى ندير نفس الطريقة، من الفوق غندير اللون برتقالي خفيف ونحاول نحدد ليه كاع الزوايا ديال الاضاءة في هذه المنطقة. لاحظوا نضرب بضربات مسطحة، فرشاة الانجولو كتعطيني مثل هذه الضربات رائعة كما ترون، ونعاود نكرر اللون باش نبين المساحة ديال المروج وندير لون ابيض يعطيني الاضاءة الاخيرة. اللون الاسود غادي نوزعوه على البيت كلون ظل كلون فراش كما اقول، نوزعو وننتظرو حتى ينشف باش تجي عملية الاضاءة من الفوق سهلة. نمشي الان لتوزيع الضوء في الصخور. لاحظوا اللون الرمادي والازرق والبنفسجي كيفاش غنوزعو في هذه المساحة، غيعطيني صخور كلسية كتنتمي لهذا المنظر. الصخور اللي كتكون في البحيرات لها لون رمادي كلسية رائعة. نبدا نوزع الآن في اللون الأول على الجهة اليسرى بضربات مسطحة ثم كذلك على الجهة اليمنى. لاحظوا الشكل ديال الضربات، ندير تنوع، مرة نعطي إضاءة على الجهة اليمنى مرة نعطي إضاءة على الجهة اليسرى. وفرشاة الانجولو لاحظوا كيفاش كتعطيني الدقة في تحديد الإضاءة لأنها مسننة وصغيرة. اللون الأبيض غادي نحاول نمشي للاتجاه ديال الرأس من الفوق ديال الصخور باش نحدد الإضاءة باللون الأبيض. ولاحظوا ما درتش عمليات كثيرة في التفاصيل ديال الصخور، اللون الأول اللون الثاني فقط، لأن تفاصيل كثيرة كنكتفي بالقليل. غنجيب اللون البرتقالي الآن باش نبدأ نحدد في تفاصيل القارب، أخشاب القارب. لاحظوا اللون البني أو البرتقالي عفوا مع البني، برتقالي مع بني. هنا درت البرتقالي وضفت ليه اللون اللي في الخلفية ديال هذا البرتقالي اللي هو لون القارب وخففته باللون الأبيض والأصفر، ثم ندير خطوط متوازية. لاحظوا الفرق بيناتهم، خطوط رقيقة ضروري لأنها أخشاب كتكون في القوارب. نبدأ نجيب اللون تباعا ونخففه من التحت كيف ما كتشوفوا، تخفيف اللون بإضافة الأصفر وكذلك الأحمر، ثم ندخل في التفاصيل الداخل بتغيير اللون. غندير اللون ديال الخلفية ديال القارب ونضيف عليه البرتقالي ونقويه. لاحظوا كيفاش تغير اللون في هذه الجهة، لأن الجهة الداخل كتبان شيئا ما مظلمة. مربعات متوازية كذلك باش تحدد لي الشكل ديال الأخشاب اللي كاينين في القارب،
ثم نعطي إضاءة الآن للجهة اللي فيها الأخشاب اللي ماسكة القارب، وندير اللون الأبيض نضيف على البرتقالي، ونعطي الإضاءة على الجهة اليمنى، ونبدأ في توزيع الإضاءة مرة أخرى. لاحظوا عملية سهلة، بديت باللون درتو كفراش، ثم درت طبقة ديال اللون برتقالي وبني، وزعت بها تحديدات ديال القارب. الآن غندير الإضاءة الأخيرة، نضيف اللون الأبيض على كل الألوان اللي كاينة في القارب، اللون البني واللون البرتقالي، والتحت كذلك نحدد تفاصيل القارب. لاحظوا كيفاش كندير الخطوط والأشكال الهندسية اللي غتحدد ليا الشكل ديال القارب من الداخل، أخشاب اللي كتكون في الجوانب بالإضاءة، ثم ندير اللون البني في الجهة اللي منعكس عليها الظل في الماء. ولاحظوا عملية توزيع اللون هنا بشكل خفيف. اللون الأبيض الآن باش نحدد الجوانب ديال الإضاءة في القارب. لاحظوا من الفوق، ونعطي الإضاءة بدقة، الخطوط نحاول نمشي نحددها بدقة. لاحظوا من الفوق كذلك ندير إطار من اللون الأبيض للقارب، ونبدأ في التوزيع ديال اللون الأبيض على كل المساحات اللي فيها الإضاءة. لاحظوا التوزيع ديال اللون كيفاش كيعطي الإضاءة وكيفاش كيشكل ليا منظر القارب. ثم اللون الأسود والبني نوزعو في الأخشاب، نبدأ ندير واحد تحديدات للأخشاب. لاحظوا كيفاش غنبدأ نحدد الجوانب ديال الأخشاب اللي كاينين في القارب بفرشاة الأنجلو. دائما نوزع اللون ونحاول نقارب ما بين المساحات في التحديدات ديال لون الظل والألوان الأخرى. ونحاول دائما ندير خطوط اللي غتشد لي القارب في البحيرة. اللون الأبيض الآن غادي نختم به ما تبقى من تفاصيل المنظر، وغندير هنا واحد الشكل من مياه ضبابية في سفح الجبل. لاحظوا كيفاش كندمج اللون، ندير خطوط باش نحدد الإضاءة في البحيرة. دائما فرشاة الأنجلو كما أقول، خطوط اللي غادي تنهي لي المنظر وغتبين لي الإضاءة والانعكاسات الضوئية في البحيرة. لاحظوا الضربات ديال فرشاة الأنجلو كيفاش محددة وكيفاش دقيقة. ثم نرجع للشكل ديال المياه اللي كاينة تحت الجبل، سفح الجبل. طبيعة الحال هذه مياه دائبة من جراء الثلوج، وكتعطيني هذا الشكل ديال بخار أو ضباب ديال المياه غيبان في سفح الجبل. ثم غينعكس اللون ديالو على البحيرة. لذلك أنا كنوزع اللون الأبيض بكثرة، لأن هذه المساحة فيها الإضاءة ديال الثلوج، والبحيرة طاغي على اللون ديال الثلوج كيف ما كتشوفوا. وهذه هي العملية الأخيرة كنظن في توزيع اللون. نعم، العملية الأخيرة اللون الأبيض غادي نقويه في هذه المساحات، ونحاول نفيني ما تبقى من التفاصيل في المنظر ديالي. كنتمنى تكون التقنيات جميلة وتكون يعني كافية لكم باش تستوعبوا منظر ديال الجبال احترافي. ما ننساش بطبيعة الحال البيت غندير ليه اللون الرمادي والأزرق، نحدد ليه القرميد من الفوق بخطوط متوازية مائلة. لاحظوا العملية سهلة، وكذلك نقاطعوا باللون الأبيض بخطوط. لاحظوا خطوط من الجوانب، ثم خطوط على الجهة اليسرى باش نحدد الإضاءة، وندير لون بني ورمادي وبنفسجي من الوسط. وبهذه الخطوات نكون نهيت منظر طبيعي ديالي. كنتمنى دائما تكونوا كتستافدوا من التقنيات. ما تنسوش أحبابي الاشتراك في القناة
والضغط على زر لايك والبارطاج بين أحبابكم وأصدقائكم. أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.